الحمد لله. كنبغي نشكر اللعابه كاملين على المجهود اللي قدموه في طيلة المقابله. ما كانش مقابله سهلة كما شفتوا، الخصم حتى هو créa des occasions وكان شكل علينا خطر. لكن الحمد لله، انتصار غادي يساعدنا باش اننا نتحرروا من داك الضغط اللي كنا عايشينه في الماتشات اللي قبل، وان شاء الله نكملوا خدمتنا. الحمد لله، التوفيق من الله، وكنبغي نشكر اللعابه لانهم كاملين عندهم الفضل في التالق ديالي ولا اي لاعب في رقعه الميدان. فحنا كنخدموا collectif، ولا ما كانوش صحابك يعاونوك راه ما تكونش مزيان، ولا كنتي مزيان وما ربحتيش فهذا راه ما كيعني والو. الحمد لله، اليوم جوج اللاعبين كانوا مزيانين والنتيجة حتى هي كانت مزيانه. يلاه، حنا غادي نلعبوا à fond حتى تسالي البطوله، نكملوا ان شاء الله، نحاولوا ننتصروا في هذه الجوج المقابلات اللي جايين ان شاء الله، والكمال على الله. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيل بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.